انت شنو المتطلبات ديالك، يعني شنو بغيتي، يعني كوني انسانه صريحه، فهمتي؟ يعني ما كنتفلاوش انا. والله ما عرفت، ما عادي، بغيت غير راجل انا يكون غير ظريف، فهمتي، ما يكونش قاصح. ما كنحملش الرجال القاصحين بزاف. احنا ماشي قاصحين، انا ماشي حيت أنا قاصح ظريفة. ولكن يعني راجل، حيت انا فهمتي؟ ظريفة فهمتي، دغيا كنبكي ودغيا كنكع، داكشي علاش صافي كنبغي راجل يكون شوية ظريف، حتى انا غنكون معاه، زعما داكشي اللي بغا راه غادي نكون معاه، نقول ليه اه، ما عنديش مشكل صافي، ويكون قاد على الزواج. معاذ، دابا القصوحيه ضروري الراجل غيكون قاصح، كاينه ولا لا خي معاذ؟ يكون ما يكونش قاصح مع كل شيء ولكن معايا انا لا. في ال live. واش بغيتي حشومة. الدريه ما تشطحش؟ راه خصها تشطح. ولكن لابسه deux pièces ولابسه داك اللبس راه ماشي هو هذا. واش غتشطح اش باش تشطح؟ بوركيني؟ راه غتشطح بيكيني. واخي معاذ، ما عجبنيش الحال وطلعت معاك ديك النهار. ايوا انت قبل ما تطلع ما شتيهاش في ال profil ديالها؟ اقسم بالله ما شفتها، والله القسم ما شفتها اخويا معاذ. يلا هضر مع السيده. وديك النهار طلعت عندك، بغيت نقول لك راه كذا وكذا، وقلتي لي انت طلعتي معايا وبغيت تعاود تطلع، ما فهمت والو. ما عليناش، ماشي مشكل، هضر مع السيده. يا خويا معاذ، كي داير اختي؟ بخير؟ الحمد لله خويا، الله يحفظك ليا. لاباس كي داير؟ عليك؟ لاباس؟ صحيح. هز يدك اليمنى. انا. الله وعبيد خويا دخل، الله خويا وعبيد. تبارك الله. الله يكبر، ناري دخل واحد السيد، انت وجه الخير، انت وياه وجه الخير. الحمد لله. غا طلعتوا معايا، دخل عندي واحد السيد كيقرممني مزيان. ساهل السي الفقيه. الحمد لله. عنده واحد الشركة وعبيد.ma، كيدخل كيلوح تبارك الله الحوتات، البيالينات، الروينه الكحله. وعبيد، شكرا خويا، الله يكبر بك. تابوناو مع هذا السيد وعبيد، الله يكبر بك. واخا تفضل هضر مع السيد. الله يحفظك، كي داير اختي؟ هانيه؟ بخير؟ صحيحه؟ الحمد لله خويا، الله يحفظك، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ الله يحفظك، لا لا خطيك، والله الا بخير. الله يحفظك ليا، الحمد لله. كتسكني في المغرب انتيا؟ آه، في المغرب، في كازا. في بلاصة في كازا؟ في حي محمدي. ياك، متشرفين. وانتي فين باغا كتسكن؟ انا كنسكن في الغابة الخضراء، الفيلات الا كتعرفيهم تماك. كازا؟ انا في كازا ولكن عايش في l'Europe، ماشي في المغرب. ما عرفتش صراحة فين قلتي في الاول. الغابة الخضراء، كتعرفي الفيلات ديال الغابة الخضراء؟ لا. فين جات الغابة الخضراء؟ حي مولاي رشيد، حي مولاي رشيد. حي مولاي رشيد عرفتو. اه، حي مولاي الفيلات. رشيد. oui. كبيرة ديك الغابة الخضراء. واه كبيره، وراك عارف اخي معاذ. عندك فيلا تما؟ لا، الفيلا ديال مولين الدار صراحه. دور نشوف الصالون كي داير. واه اش نقول لك، انا كيفاش كتقلب الكاميرا؟ ياك ما دوك الفيلات د الورثه؟ كيفاش كتقلب الكاميرا؟ يكون فيهم السداري قاص. دور دور كام، حيت فيلات فيهم وفيهم. دور الكاميرا، دور. كيفاش كتدور اخي معاذ؟ يكون فيهم ريحه السيد ميت. انت دور دور، غتلقى واحد الكاميرا دايره. ها انت اخي معاذ، ها الدنيا. لا، زوينة تبارك الله، مبهجه، لا متيسعه، زوينة تبارك الله، الله يبارك اخويا. الله يحفظك يا اخي معاذ، ديال الدار ماشي ديالي صراحه. والمهم ديال الدار بحال ديالك شنو؟ وهذاك الشيء اللي كاين، الله يحفظك. اختي كملي. صافي، قلت لك غير فين كتسكن، قلتي لي في غابه الخضراء. منين البلاد ديالك؟ انا الاصل ديالي من ناظور. ياك؟ ولكن ساكنة في كازا. ولكن واش انت ناوية الحلال، بغات تزوجي ولا طالعه بغات دير غير بالعكس، والله حتى ناوية الحلال، والله حتى باغا الزواج. لا، وقولها من هنا، ماشي تفلي على السيد. لا والله حتى باغا الزواج، انا اصلا انت بنت، باغا فهمتي؟ الزواج؟ ما نقدرش نطلع ونشوف. معاذ، انا ما واش طالع. انت ناوي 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 ولا ما ناويش؟ واخويا معاذ، الا كانت مكتابه وفيها الخير احنا نوي مع المعقول. قول لي واش ناوي ما ناويش؟ وانا ناوي ناوي. اش ناوي؟ ناوي نتزوج باذن الله. يلا وهضر معاه. اه اختي، شنو المتطلبات ديالك؟ غير يكون قلت للسي الفقيه، يكون غير راجل زعما قاد بالزواج، قاد بالمسؤوليه، حيت الزواج راه ماشي ساهل صافي، ويكون كيخاف الله صافي. وحنا مهما طلعنا هنايا، الحمد لله هاد الشروط راه كاينه. خصك انت تكوني كتخافي الله وتكوني بنت الناس وتكوني فيك الثقاله، ما تكونيش خفيفه، حيت الخفة راه ما مزياناش. ان شاء الله خويا، الله يلاقينا في الصواب إن شاء ياك؟ الله. اه. الله يحفظك. اش بالك اخي معاذ؟ سولها بعدا، تعرف عليها، تعرف العقلية ديالها. انا هنا غنعرفك واش عندك الحنكه والتجربة ولا ما عندكش. انت دابا هاد الدريه قدامك، هضر معاها. شنو سميتك؟ اعتبر انا جبت لكم قهوة واتاي وبريوات وجلستي انت وياها، جالسين في طبيله، الخرير المياه كيتضرب، الماء كيتسمع. حنا كاين في شي قهوة وصافي، بحال لا الهابط، ال garçon جاي كيتسنى ال pourboire. هضر، تفضل. شنو السمية ديالك؟ سميتي ليلى. ليلى، متشرفين. قلتي عندي 21 سنه، ياك؟ اه. وشنو كديري في الحياة ديالك؟ كنقرا، يلاه خديت الدبلوم ديالي ولكن باقي ما دوزت stage، كنقرا coaching ياك؟ ديال fitness، اه. وشنو ناوية ديري من لقدام ان شاء الله؟ ان شاء الله باغا ندوز دابا stage ديالي ومن بعد نبدا ندفع الخدمة باش نخدم. ان شاء الله، اللهم يسر، الله يسهل عنا وعليك يا رب. امين يا ربي، شكرا، الله يحفظك. انت سميتك ادم؟ لا، انا سميتي عبدو، عبد الجبار، وولدي هذاك ولدي سميتو ادم. علاش؟ انا مطلق؟ كنت مزوج، فايت مزوج ومطلق، oui. آه. ولدك شحال عندهم العام؟ عنده 3 سنين ونص، ولكن ولدي ما عايش معايا، عايش مع ماما. وانت شحال عندك من عام؟ انا عندي 31. تزوجتي صغير؟ oui، ماشي صغير بزاف، هذيك كنت تزوجت عندي 23. وشحال وانت مزوج؟ شي 4 سنين تقريبا، بحال هكا. مغربيه؟ لا، ماشي مغربية، لا، سويدية. مزيان. وما كتابش وطلقنا والحمد واحد لله. السيدة سميتها مالك كتكتبي مهتم، واش ما حشمتيش؟ واش باغي دي السيد الراجل باغيها السيد السيدة وانت باغي ديه ليه ولا دي ليها الراجل؟ ما فهمتش راه السيدة طالعه قبل منك، كيفاش مهتمة؟ اش تقلت لحية؟ كاينين شي وحده. راه السيدة راه طالعه قبل السيده، اش مهتمة؟ تهتم بك جنيه ان شاء الله. صافي، شو واحد طالع مع واحد الانسان، يعني مابقاوش تكتبوا لي ولا تكتبوا لها صراحه. هما صح. عزيز عليك كل حاجة مشروكه. اختي ليلى. اه، حتى انا عندي حقه، عندي خويا صغير سميتو ادم، داكشي علاش سولتك. تبارك الله. لا لا، داك ولدي كما قلت لك، وان شاء الله. يعني انت شنو المتطلبات ديالك؟ يعني شنو بغيتي؟ يعني كوني انسانه صريحه، فهمتي؟ يعني ما كنتفلاوش انا. والله ما عرفت، ما عادي، بغيت غير راجل انا يكون غير ظريف، فهمتي؟ ما يكونش قاصح، ما كنحملش الرجال القاصحين بزاف. انا ماشي قاصحين، انا ماشي حيت أنا قاصح ظريفة. ولكن يعني راجل، فهمتي؟ انا ظريفة فهمتي، دغيا كنبكي ودغيا كنكع، داكشي علاش صافي كنبغي راجل يكون شوية ظريف، حتى انا غنكون معاه زعما داكشي اللي بغا غادي نكون معاه، نقول ليه اه، ما عنديش مشكل صافي، ويكون قاد على الزواج. معاد، دابا القصوحيه ضروري الراجل غيكون قاصح، كاينه ولا لا خي معاد؟ يكون ما يكونش قاصح مع كلشي ولكن معايا انا لا. ولكن ضروري من القصوحيه، ماشي غنكون معاك، يعني ضروري ما يكون الانسان قاصح شويه، ومن يكون بحالاش؟ يعني زعما بحالاش؟ يعني الرجولة راه هي القصوحيه، واش بغيتي نكون معاك انا واحد واش فهمت؟ مع مرتك ماشي قاصح، ما تقصحش ضروري معاها. شوية هكا وشوية هكا، فهمتي؟ بحال اش قاصح؟ بحال ما تكون قاصح تبقى تسلسل عليها؟ لا لا اخي معاد، ماشي هكا، ولكن يعني خصك تكون فارض الوجود ديالك، فهمتيني؟ بالخاطر، مثلا شي حاجة ما عجباتكش تعدي تقول لي: انت يا ليلى هذه ما عجبتنيش، عافاك حيدها، نقول لك صافي واخا، ماشي تبدا تغوت علاش وهذا وحيد، لا، ما كنحملش هكا. حنا داكشي ديال الغاوت والصداع هادشي اللي والضرب وداكشي ما عندناش معاه، فهمتي؟ هي خصك تكوني واحد الانسانة اللي في شكال وبعقلك، يعني ما يحتاجش الواحد يعني يغوت، ويعني بالهضره كنتفاهموا. هادشي فهمتي؟ لا، انا بالهضره ان شاء الله ما تلقاش معايا مشكل، نتفاهم معاه. باش نقول لك، هي كتبان فيك بنت الناس، ونخليو داكشي الله سبحانه وتعالى صراحه. اللي كاين. اش بالك اخي معاد؟ غير هو انا باغي نسولك واحد السؤال. انا ولا هو؟ لا، هو باش يكون عارفه. oui خويا معاد، خذ راحتك. هي حتى عندها شي تصاور في la piscine. الا كان داكشي خايب وداكشي تقدر تحيدو من القدام. لا، تحيدوا اليوم، الا كانت داوي معقولة تحيدوا اليوم، حيت هي ولكن هي شوف، هي بحال شوف، انا دابا دخلت انا دخلت كنشوف، ولكن شوف بلاتي، انا دخلت كنشوف ياك، ولكن بالنسبة لي انا اي بنت حره دير اللي بغات، فهمتي؟ دير اللي بغات، ما سوقنيش فيها. اي بنت حره في راسها، ربي قال لها ديري وديري، هي دبر راسها. والبنات ديال اليوم الاغلبية كدير، ولكن هي اللي نوات تزوج ودير المعقول خصها تحيد داكشي. واخويا حيدو، ماشي مشكل، وكاين السر فقيه، هذوك الفيديوهات اللي في piscine ما كيبان فيهم والو، كنبان غير من الفوق، غير من الكتاف. القضية جوج بلاتي بنات نشوف. الناس. عندي أنا شوف، ما كتبان حتى شي حاجة. انا نقلب. ها انت دخل شوف، كيبان من الفوق، كيبان اجي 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 هنا، اجي هنا. اخويا موعد. شكون اللي قال لك قلب؟ قلب انت. لا ماشي مشكل، انا باش تقلب ما عنديش مشكل. لا لا انا ما كاينش. متاكدة بلي كيبان لا، من الفوق، بصح، حيت انا ما بصح، كنقدرش نلوح داك الشيء. انت اخويا معاد، انا طلعت لا معاك. كتبان على غير من الفراكه. هنا، غير من هنا. شديت الفيديو فحال هكا، انا ما نقدرش نلوح داك الشيء. انا طلعت لا، ما كاين معاك والو. اخويا معاد، مع جوج دريات اخويا معاد. اش نقول لك يعني؟ والله سيدي تتمشي تجيب التليفون وتشوف براسك. لا، باش لا، تقول صافي، باش صافي. من لا لا، باش ماشي دير بحال غنشوف ذاك غنشوف المرة والله انا ما تقول لي عنديش. حكا ما حكا والواد. الا عندك شي تليفون اخر. عندي. اش من تليفون؟ تليفون وصافي. سير يلا قلب. نديرو الانترنت، ولكن الا دخلت وقيلا التيك توك غادي نخرج من على انت فاتح compte بحال. اه، compte بحال، ولكن عندي كونتات اخرين، عندي جوج كونتات. وادخل من ال compte الاخر غتشوف. واخ، وانت فكر كفاية اخو معاد صراحه. لا، باش تشوف اخويا، لا، انت اللي غير غتزوج. تا انا والله خاصك تشوف صراحة جوج باش تكون مرتاح. هي السيدة ما ديرش شي حاجة خارجه على الطريق صراحه. هي جوج انسانات طلعت معاك عندك اخي معاد، بجوج هما خويا، ما وحده ما بغاش تحيد كاع دوك les vidéos وداكشي. قلت لها اختي ما نصلحوش بعضياتنا داكشي. قلت لها اختي ما نصلحوش بعضياتنا. ها هو دابا انا داخل. يلا دخل. ها هو دابا انا داخل. يلا دخل. ها هو دابا انا داخل. القصة القصة كتعاود هضره. اخ. هي صراحة بيني وبينك اخي معاد، كاينين شوية حوايج خايبين ولكن خصها تحيدهم صراحة، باش ما بحال كنتش. شنو هو اللي كيخيب؟ بحال دابا كيبان شوية صدرها يعني ما لا لا، ما كيبان لا صدرها لا والو، تا اكتيفاتها ماشي مشكل، غادي تحيد دابا. ولكن هادشي تقدري تحيديه، فهمتي؟ حتى انا ما تحيدو ماشي مشكل، الانسان غيبقى تاع يضحك. الزواج انا ما عنديش مشكل، انا نحيد ال compte كامل ديك الساعه، راه باش ما الزواج نقدرش هذا. يعني نكون مع راه ملي الإنسان. غتزوج غدير غير مش في ال profil. لا، ماشي هكاك اخي معاد، ولكن الا تزوجات راه ما خصوش يكون عندها يعني تيك توك، يعني بحال هاد les vidéos. اش قلت لك انا؟ لا، غيكون عندها تيك توك ولكن غدير فيه مش. دير فيه اللي بغات، ما يكونش وغتجي هادشي تدخل ديالها. غتجي تدخل وتبقى تسبني بحال شي وحدات كيتزوجوا يبقاو يسبوني. لا لا، انا نسبك اخي معاد؟ لا، قلت لك شي عيالات كيتزوجوا كيديروا مش في ال profil، وكتجي ال commentaire كتبقى تشاد معايا. ما حاشا، حاشا. كل وحده وكيفاش دايرة. شوف اخويا معاد، انا هاد السيدة يعني بانت لي بنت الناس، وهادي الا كانت هادي نتكلوا مع الله. شوف ها الجمهور ديالك واش قابل واش. بلاتي انا نشوفوا الجمهور، التصويت. تصويت، تصويت اخي. تصويت تصويت الخوت. الجمهور عنده النظرات ديالو الثاقبه في الامور هذه. حنا نسولوا الجمهور، هذا الزواج واش غيمشي بعيد ولا غيمشي للمحكمه؟ اللي قال يمشي بعيد يبتسم، اللي قال غيهبط للمحكمة عند السيد القاضي والسيد الوكيل يبكي. الله يحفظنا اخويا. بلاتي نشوفوا التصويت، بلاتي. تصويت اخي معاد. تصويت، 1200 ضاحكين، 600 باكين، 1300 ضاحكين. صوتوا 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 صوتوا. اما اللي قال غيمشي مزيان يبتسم، اللي قال المحكمة يبكي. 1700 ضاحكين، 900 باكين، 1800 ضاحكين، 900 باكين، 1900 ضاحكين، 1000 باكين، 2000 ضاحكين. المهم علاش غادي يهبطني؟ علاش غادي يهبطني؟ واش كندير شي حاجة خايبة ولا شنو هو؟ لا لا، ما شوف، ما تقراش les commentaires، الله يرحم الوالدين. هاد السيدة بغيتها المعقول. والله القاسم اذا كانت يعني فيها المعقول وداك الشيء مرحبا. عجباتك؟ وهي بنت الناس صراحة يعني. بلاتي نطلع عليكم طيبة. الزغراته، بلاتي الزغراته الزغراته. نعم، السلام عليكم. وعليكم السلام. زغرتي. زغرت. زغر. وحدة، جوج، ثلاثة. ابدي علي، درتي سربينا على سربينا. صلاوس، بلاتي نتقاد غير باش نزغرت الا مزيان. دخلتي حيت كتسخف. الا دخلتي الكابينه برجلك اليمنى برجلك اليسرى وما درتيش الدعاء غيخرج لك بحال هذا. زيد. صلاة سلام، والله العظيم الا بوغوصه راهي مخبيه زيني. صلاة وسلام على رسول الله، إلهي جا إلا جا سيدنا محمد، الله معاه الله معاه الجهل عالي. عرفتي بغيت لك شحال مصيبة. درتي لها abonner. بلاتي بلاتي، قبل ما نمشيو السيدة ليلى، شحال الصداق ديالك؟ ما عرفتش. لا، ما خصك تعرفي، لان الصداق هذا بيني الصداق وبينك المعادلة. لا، غتقولوا لي انا هنا قالها. لا، ولكن اذا كان ما يعني عرفتش انا صراحه، اللي قد لا عليه. سيدي. انا اللي قد عليه هو. ماشي نشدك تما تعزلك وتعطيك شي مطارفه ما كايناش. حنا لا، هنا أنا اللي كنصيفطك قد عليه مريقل صافي. باش كتعرف اشنو عندك، هي ماشي الواحد تتعزلك يتصرف. تما وتقنتك وتعطيك شي طريفه ما كايناش. اللهم من هنا كنصيفطك مريقل. هي الواحد ما خصوش يتشرط اخي معاذ صراحه. لا، الصداق ديالها تشرط فيه كيما بغات. ولكن حقا. الصداق هي خصنا نكونوا فاهمين، هي اول حاجة اخي معاذ، فهمتيني؟ دابا انا شوف، هي سمع الصداق ديالها وديك الساعة تقول شحال طالبه في الصداق. مرحبا. انا والله ما عرفت السي داكشي اللي قد عليه هو، ما عرفتش شنو نقول. ما غاديش تشرطي؟ لا. وراه هاد السيد راه الله يعمرها سلعه اخي معاذ يعني. ايوا خويا، ضرب الحديد ما حدو سخون. وحنا شنقول لك اخي معاذ؟ يسرى، الله يحفظك. نتكلوا على الله، واللي فيه الخير الله يجيبه. قول لي، شحال ناوي تبقى جالسة تهضر معاه تما؟ ياك ما غتبقى تقول لها allô coucou، فطرتي، تغطيتي، عشيتي، تغطيتي؟ هذاك الشيء راه ما بغيتوش. ها راه تصيفط لي شي screen بحال هادو غنبلوكي بابك. لا لا اخي معاذ، oui. انا كنقول لك، ماشي تقول لي لا لا ولا. لا معاذ خويا، abonné وحيدتي، علاش اخي معاذ؟ اه يا خويا، رد على خويا. دابا ماشي كنحي، ماشي حيدتها. دابا ملي كنوصل ل 10000 واحد ابونيتهم تنبدا نقص، لانه كيجيو ناس اخرين وكيجي، فهمتي؟ ما كنبقيش نابوني. اه، سولتك اخي معاذ وصافي. انا رديتها لك اخويا، مرحبا. الله يحفظك لي اخي معاذ، وصافي انا ندير لها abonner وندويو، الا كان فيك اختي الخير والرباح هادي مرحبا، ما كاينش مشكل. ولكن شوف، راه ما تفلا ولا شي حاجة راه غتقولها ليا. معاذ، الله ما كنتفلى، ما علاش غادي نتفلى؟ ما كاينش. غتهضر معاه في الموضوع نيشان. هذاك الشيء اللي كاين. ما واش حنا كون بغينا نتفلاو راه كاينين صحاب هاد التفليه يعني موجودين. إيوا. اولا خويا المهم. معاذ. وانا تنقول لك تا انا تنقول لك انت تتعرف. التفليه ما عندناش انا اخي معاذ. كون بغينا نتفلاو راه نمشيو جهة اخرى كاع ما نطلع معاك اخي معاذ. ايوا المهم دير ليها abonner. صافي، انا درت لها abonner، والله يرحم لك الوالدين اخي درتي لها abonner؟ انا درتي درت لي لها abonner؟ لا، انا نديرها ليه دابا. انت صيفطي لي، حيت كيصيفطوا لي الناس بزاف ما وكيبقى يصيفطوا لي اخي معاذ الدراري، ما فهمتش علاش كيصيفطوا لي. الدراري؟ ما فهمتش. وين؟ والله القسم اخي معاذ. كيقولك مهتمين؟ ما فهمتش والو، والله ما فهمت. اويلي. اقسم بالله اخويا معاذ. اش كيقولك مهتم؟ وكاين دراري، اش نقول لك اخي معاذ، نقلع لك الحياة معاذ، ما جاتش. حلف بالله. اقسم بالله اخي معاذ. وصافي بشر ما تعرف. تجدان، شكرا. لا حول ولا. قول لي، انت ما قلتيش فاش خدام. خويا معاذ، انا كندير داكشي ديال ستاد، داكشي ديال l'MPS، كنخدم في عندي خدمات بزاف، فهمتي؟ يعني كل مرة فاش كنخدم. الجانب المادي ما عندكش مشكل؟ كنجيب رزقي الحمد لله، فهمتي اخي معاذ؟ يعني ماشي. اي والله يسخر لك اخويا. الله يحفظك لي اخويا معاذ، وكنشكرك وكنشكر الجمهور ديالنا كاملين. تحياتي. وشكرا بزاف، وشكرا لك ليلى، ونتسامعوا ان شاء الله، صافي. الله بسلامة سير فقيه. ايوا مني هبط صيفط ليها. اه واخا، نصيفط له. يلا، الله يعاونك. صافي اخي معاذ، الله يحفظك. سلام سلام. ليلة سعيده، الله سلام. يحفظك. اخويا، سلام سلام. انت وجهك راه ما كيبشرش بالخير. اسيا عندك يسمعني، اسكت.